صافي دابا c'est bon، باش نقادو الامور كلشي ديك الساعة نبداو directement باش مبقاش نوقفو. Donc دابا مزيان. Donc الشباب كما قال لكم خويا اسماعيل، donc فهاد la séance هادي غادي نديرو واحد غادي تعرفوا معايا شناهي la conception، شناهي la modélisation، شنو هما les compétences اللي خاصني باش نولي concepteur. سمحوا لي بقى نقبل الناس ياك. Donc غادي نعرفوا شنو هي la conception، شنو هي la modélisation، اشنو هما les compétences اللي خاص يكونوا عندي باش انني نولي concepteur. علاش اي واحد خاص يتعلم ال CAO même si ما بغاش يمشي في هاد le sens ديال ال conception. مثلا خدينا ingénieur méthode، ingénieur في production، ingénieur في كيدير la maintenance، ضروري حتى هو خص يعرف ال CAO. Donc غادي نعطيكم des exemples كيفاش نولي ن maîtriser هاد CATIA و SolidWorks، كيفاش ندير simulation pour le choix ديال matériau. D'accord. Donc حتى هي غادي نشوف واحد l'exemple، واهم حاجة هي نجاوب على الاسئلة ديالكم. يعني غادي تكون واحد l'échange بيناتنا باش هكا كلشي تكون عنده l'idée على هاد les deux softwares. OK. Donc شباب، اول حاجة شنو هي la conception؟ شي حد فيكم يقول لي شنو هي la conception؟ فاش كنقولوا la conception شنو كنقصدوا بها؟ الدراري باقي كيجيو معايا الاخوان. Donc la conception كما قلت لكم شنو هي؟ ف tout simplement la conception هي فاش كندير هي la création ديال واحد l'objet، la création créative ديال واحد l'objet. يعني الا خديت شي حاجة مشيت رسمتها ولا باغي نرسمها، هادي كتسمى la conception. وال modélisation كتجي من بعد la conception. Donc فاش كندير la conception كتجي ال modélisation. شنو كيكون في هاد la modélisation؟ الدور ديال la modélisation هي فاش صافي كنحط les dimensions ديالي اللي بغيت، كنحط choix de matériaux، كنحط كلشي. Donc كتولي la conception ديالي optimisée. Donc كتكون déjà projet ديالي testيتو خدام، عاد باش غادي نخرجوا ال production. فهنايا هذا هو الدور ديال ال logiciel، انه ما نضيعش ال coût. يعني ال coût ديالي ما خصنيش مثلا خديت projet قبل ما ن tester، قبل ما ندير ليه والو نخرج للواقع. ما يمكنش نمشي نصاوب ليه ال moule ديالو، ونمشي نصاوب ليه ال gamme fabrication ديالو كلشي، وفي الاخر ما يخدمش. Donc في ال logiciel خصني نشوف ال projet ديالي انه خدام. Donc فاش كنجي نطبق فاش كندير l'étude ديالي de conception، فاش كندخل مثلا les RDM وندخل كاع دوك les contraintes اللي عندي، هذا كيتسمى ال modélisation. D'accord. Donc بالنسبة les compétences، شنو هما les compétences اللي خاص يكونوا عندي en général؟ هما normalement كاينين بزاف ديال les compétences، mais l'essentiel la base هي ال dessin industriel. خص نكون كنعرف ال dessin industriel، ومنو غادي نعرف la lecture ديال les dessins 2D ديال l'assemblage، يعني lecture ديال les plans. وبالتالي من داك ال dessin industriel غادي تكون عندي واحد l'imagination ديال 3D كيفاش كتكون، وبالتالي غادي نفهم l'esquisse 2D. Donc راه باش ندوز ل 3D ضروري خصني ندوز من l'esquisse 2D. Donc ملي كيكون عندي هاد l'information هادي ولا هاد la compétence ديال انني عارف dessin industriel وعارف l'esquisse ديالي، راه غادي نرسم ولا غادي ندير la modélisation ديالي ديال les pièces en 3D بطريقة professionnelle. حقاش راه كاين الفرق بين واحد كيعرف يخدم professionnel وواحد لا. Par exemple خدينا واحد la pièce اللي غادي تكون symétrie، الا انا رسمتها symétrie راني احترمت القواعد ديالي، هو ما رسمهاش symétrie ياك. فاش غادي نجيو نديرو واحد changement يعني في projet مثلا هذيك la pièce بينا نشونجيوها، فراه ما غاديش هو ما غاديش يقدر يشونجي، غير خص يعاود à zéro. علاش؟ لحقاش ما احترمش l'esquisse، ما دارش بطريقة صحيحه. donc الشباب اللي عنده شي سؤال يوقفني، ياك؟ فكما قلت لكم، فقبل ما ندوز نوريكم يعني ال logiciel، يعني كما قلنا خص يكون عندكم هاد les compétences هادو. donc لا عندكم هاد les compétences، ديك الساعة خاصك les outils باش دير ال conception، ال SolidWorks او CATIA. فعلاش اي واحد خص يتعلم شي واحد؟ نشوف الشات، ياك ما شي واحد تسول شي حاجه؟ Comment on peut en maîtriser le dessin industriel؟ C'est pour effectuer les esquisses. Alors le dessin industriel راه facile. كيفاش غتميتريزي؟ اول حاجة غتبدا بدي الا كاين واحد الكتاب، ما عرفتش واش كتعرفوه ولا لا، نسيت سميتو، واش le chevalier شي حاجة بحال هكا. هذا فيه la base ديال ال dessin industriel كامل، فيه كلشي. donc اول حاجة خصني نبدا بها هما les pièces اللي هما faciles بزاف. غناخد pièce هنايا، نشوف الا قدرت نوريكم حسن. نشوف انا نوريكم واحد l'exemple. OK، كيبان لكم، كتبان لكم هاد l'écran الجديدة اللي حليت؟ oui، كتبان. d'accord، صافي، باش نتاكد. donc بالنسبة لل dessin industriel الشباب، اول حاجة غنبدا ب les pièces اللي هما faciles. donc دابا normalement منين كنبداو ال dessin industriel؟ كنبداو بالكروكي. اول حاجة كنديرو الكروكي، كنديرو بيدينا، يعني كنديرو ال dessin. كناخدو واحد la pièce، كناخدو واحد la pièce 3D بحال هادي مثلا. donc كناخدو واحد la pièce 3D بحال هكا، كنمشي كنرسم ليها les vues ديالها، ال vue de face، ال vue de gauche، ال vue droite، ال vue dessus، على حسب هي la pièce كيفاش دايرة. بعض المرات كنحتاجو غير 3 ديال les vues. donc كيفاش غادي نميتريزي؟ هو غادي نبدا ب les pièces اللي هما faciles وانا غادي وكنطلع في ال niveau. وكاينين قواعد، مثلا واحد الحاجة الا ما كانتش بحال مثلا هاد ال cercle هادي راف، دابا normalement فين هي ال vue de face اللي خداو؟ هي هادي، هادي هي ال vue de face، شفتوها هادي. donc هذا هو هاد الشكل هذا كنحطو كيما هو، ها هو تحط. والحوايج اللي ما كيبانوش كنديرو ليهم trait interrompu، بحال دابا ال cercle هادي. donc خصني نعرف القواعد كيفاش مثلا ال cercle كتبريزونطي الا ما كانتش كتبان، كيفاش l'axe كنبريزونطي، كيفاش بزاف د الحوايج. donc هنايا l'essentiel اللي بغيت نقول لكم هو غتحاول تبدا ب pièce اللي هي سهلة وانت طالع كتطلع في ال niveau، مشي تهز pièce complexe وانت غادي. وفي الاخر في الاول ما غاديش يكون عندك l'imagination ديال واحد pièce مثلا complexe كيفاش غادي يكون ال dessin ديالها، ال vue de face ديالها ولا ال vue de gauche. ولكن فاش غتبقى ترسم pièce pièce وانت طالع غتولي تعرف ال pièce كيفاش غادي دير ليها، d'accord. وبالتالي مثلا هادي الا بغيت نخدمها en 3D، كاين اللي غادي يجي غيمشي يدير ليا هاد la forme هادي، موراها غيمشي يزيد ليا هاد la forme هادي، ياك، موراها غيمشي يدير ليا le mouvement de matière بالنسبة لهاد la partie وهاد trop. يقبل عافاك désactiver ال micro. Ça marche. OK، pardon. donc كيما قلت لكم، هادي مثلا الا بغيت نرسمها en 3D، فكل واحد كيفاش غادي يدير ليها. ولكن راه الطريقة الصحيحة كتبقى وحده او لا جوج على حساب، ياك؟ كاين اللي كيمشي بعيد، علاش؟ لحقاش مازال ما عندوش ديك l'imagination كيفاش انه يكري pièce en 3D. فباش تكون عندك تاني خصك ترسم pièce ساهله وانت غادي وانت كتطلع في ال niveau، وبالتالي غادي باش ما انت رسمتي pièces بزاف باش ما صافي كتولي عندك l'idée على ال pièce كيفاش غنرسمها. فهمتوني الشباب؟ نعطيكم exemple هنا باش تفهموني مزيان. مثلا شي وحده اللي complexe شوية باش هكا نوريكم كاع les cas اللي غترسم بهم pièce وشكون هي اسهل وحده. هكاك فهادي نيت، مثلا هادي نيت normalement هادي كما قلت لكم انسان مثلا عادي غادي يمشي غيرسم مثلا هاد la forme هادي، ياك؟ la base غيرسم هادي واحد rectangle بحال هكا، موراها غيعطيه l'épaisseur، ياك؟ موراها غادي يمشي تاني يرسم هاد la forme غيعطيها تاني l'extrusion l'épaisseur، غيمشي يدير ال cercle وغادي يدير trou، غيمشي يرسم هاد la forme ويدير trou، ياك؟ كاين تاني اللي ما غاديش يدير هكا، غيمشي يكري هاد la forme هادي، شتيها هادي غيمشي يرسمها وغيدير ليها l'extrusion باش تعطي هاد l'épaisseur، وغيمشي يدير trou ويدير هادي. متفقين معايا؟ شناهي le cas مازال اللي كاين؟ كاين اللي donc كنقول كنظن بلي هادو اللي كاين. فالطريقه الصحيحة مثلا انا كي غنرسم هادي غادي نمشي directement غندير هاد l'esquisse هادي، شفتوها هادي غنرسمها. donc راني رسمت ال pièce وهادي حتى هي غنمشي نديرها بوحدها، ولكن تاني ça dépend شنو، ça dépend لهاد ال trou هذا. الا كان مثلا trou غير في هاد la pièce هادي فراه ساهله، غندير جوج المرات les esquisses. الاولى غادي ندير، سمحوا لي ناكسبتي، بقى تفكرني اخويا اسماعيل ننسى شي واحد. donc كما قلت لكم هنايا مثلا هاد ال trou هذا كما كتشوفوا راه هابط حتى لتحت، OK. مثلا supposons ما كانش هابط حتى لتحت، كان هابط غير حتى لهنايا، فراه غادي نرسم هاد l'esquisse هادي، هاد la forme غادي نرسمها وغادي نطلع للفوق، غادي نختار l'esquisse في هاد la surface وغنديرها، وهاديك l'esquisse غندير فيها حتى هي ال trou، وبالتالي فاش غندير l'extrusion غادي يعطيني معاه ال trou، c'est bon ياك. mais si هاد le trou هذا، هاد le trou هذا الا كان كيما كيقولوا ليه trou، ما علينا. المهم الا كان trou هابط كلشي كما قلت لكم احسن طريقه هي غنرسم هاد la forme هادي، ياك؟ وغنمشي ديك الساعات غادي ندير هاد نحيد l'enlèvement de matière وغندير trou ديالي بطريقة عادية. donc على حساب l'essentiel. انا غادي نوريكم دابا بعض المرات كيكونوا les questions غادي نجي ليهم من بعد، غادي نجاوب عليهم بطريقة صحيحه، فهمتوني؟ فاش غادي ندوي لكم على كيفاش تميتريزيهم غادي نعطيكم exemple كيفاش. نشوف لا باقي كان شي question. هنا مروه قالت لك واش دابا normalement voilà oui خصني نعرف دابا ال niveau ديالكم الاخوان. دابا واش dessin industriel déjà قريتو modèle dessin industriel؟ Je pense دابا كاينين الناس مثلا من DEUG من ال classe prépa. D'accord non oui voilà نسيت، مشيت انا مع كلشي راه déjà عنده dessin industriel، ماشي مشكل ماشي مشكل. Donc هاد la séance هادي اعتبروها غير l'échange، يعني شنو الغرض ال dessin ب la conception، وشنو هي هاد la conception ولاش كدار. ديك الساعة نتوما شوف نتوما غيبان لكم كلشي. Oui كاين اللي قرا bac pro، كاين اللي قرا في ال bac، oui. Donc كما قلت لكم l'essentiel هو تكون عندكم واحد l'overview على كلشي. Mais انا راه عطيتكم، غادي نعطيكم les clés، يعني غنعطيكم اللاصق شنو كاين فال dessin industriel. هكا كيكون فاش كنولي نعرف انايا. dessin industriel ديالي؟ كيفاش غادي نبدا؟ راه غتمشي عادي، غدير في يوتيوب مثلا formation dessin industriel، غادي تلقى pièce pièce كيتخيتي pièce pièce، غتمشي معاهم، غادي تفهمهم ديك الساعات. فنفس القضية فاش غادي ندوزو لل SolidWorks مثلا، حتى هو باش نرسم pièce 3D وحده بوحده وحنا غاديين طالعين، عاد باش غتخدم projet. غنوريكم هادشي كامل. دابا ال dessin تاني، فاش غادي ندير dessin راه كندير ال cotation ديالو. فاش كندير ال cotation، علاش؟ باش هذاك اللي غادي يجي يرسم pièce 3D ولا غادي يدير ال gamme d'usinage ديالها، غادي يعرف ال pièce كيفاش غادي يرسمها، لحقاش انت déjà درتي ليه l'extraction ديال les vues. ففي ال logiciel SolidWorks و CATIA، بالنسبة ل CATIA كاينه واحد l'atelier سميتها ال drafting، وال SolidWorks معروفة بال drawing ب l'anglais، بحال بحال. فهنايا فاش كنرسم pièce ديالي 3D، راه كنخرج dessin industriel ديالها، dessin de définition ديالها ولا ديال l'assemblage. Donc كندير العكس. Donc normalement، لحقاش شنو هو ال CAO؟ راه conception assistée par ordinateur، و ال dessin اللي كتعرفوا العادي راه assisté par stylo. يعني الناس شحال هادي راه ما كانش ال logiciel، كان غير قلم وورقة بيضاء ولا طابلو، الناس كترسم. دابا هنايا هاد ال logiciel هذا نقدر نرسم pièce 3D ديالي ونخرج ليها les dessins ديالها، نحطهم باش واحد اخر الا جا مورايا غادي ياخذ هذاك ال dessin وغيتبازا عليه وغادي يرسم 3D ديالو. Donc ال projet في projet في الاول ديالو راه ما كاينش ال dessin ديالو، ما كاينش، حنا اللي كنديروه. Donc مزيان ياك. فهنايا باش نقول لكم الدور ديال ال conception، علاش اي واحد خاص يعرف ال conception. ف soit كنتي étudiant ولا كنتي خدام، فراه ضروري خصك تعرف ال conception. علاش؟ بالنسبة لك كنتي étudiant، راه كاينين الناس مثلا اللي عندهم projet fin formation، projet اللي l'école، فداك ال projet هذاك هو اللي غادي valider به مثلا واحد الحاجة ولا semestre، على حسب كل مدرسه وشنو كيكون فيها. فباش دير واحد الخدمة اللي مزيانه، يعني دير واحد l'étude مزيانه، فراه خصك conception. راه لحقاش من ال conception غندير choix ديال matériaux، من ال conception غادي ندير ال modélisation، غندير ال calcul ديالي ديال RDM، غندير كلشي، وبالتالي غندير خدمة مزيانه. Donc ما يمكنش انت تجيب مثلا واحد ال projet innovant وتقولوا لي هكاك، راه خصك تعطيه ليا en 3D، خصني نشوفو، خصنا نتيستيو، خصنا نشوفو les pièces، l'assemblage ديالهم، نشوفو اي حاجة. Donc ضروري خصك تعرفو. فالا كنتي خدام، فكنتذكر بالعام الفايت واحد الدري خدمت ليه واحد la partie، هو normalement technicien spécialisé في la maintenance ياك، عنده واحد l'idée، واحد la machine ديما كطيح panne. ف جات واحد idée، واحد la solution باش انه ما بقيش طيح panne، باغي بريزونتيها على les supérieurs ديالو، على ال responsable ولا ال manager كيما كان. فكيفاش غيبريزونتيها؟ كيفاش غيفهموه؟ كيفاش غيوريهم l'idée؟ خاص la conception. وبالتالي رسمنا هذيك la partie من la machine، حطينا la solution ديالها، دارها في présentation، مشى بريزونطا بها وطلع بها ال salaire ديالو، وطلع بها ال poste ديالو. Donc الى رجعنا ثاني لاصل ال conception، donc ضروري ال conception خص تكون عندكم. الناس دابا اللي مقبلين على stage PFE، الا خدينا deux stagiaires مثلا كيستاجيو في même département، واحد كيعرف في ال conception واحد لا، راه هذاك اللي كيعرف ال conception غيدير خدمة زوينة، غيدير خدمة زوينة على هذاك، وبالتالي غيكون هو قريب انه الشركة، غيكون هو قريب الشركة اكسبتي على الاخر اللي ما كيعرفش ال conception. عاوتاني مثلا فاش كيجيوني مثلا des offres ولا الدراري ديال l'électrique، تخيل معايا مثلا الناس ديال l'électrique، les ingénieurs électriques كيكون عندهم حتى هما projet، ولا الناس ديال l'automatisme كيكون عندهم projet، فكتخصهم la conception 3D باش يعرفوا داكشي واش خدام، كيفاش غيتحطوا ال pièces، لحقاش حتى هما راه تابعاهم la réalisation. فكتلقى بعض المرات ingénieur في الاخر électrique كيمشي كيتعلم حتى هو ال SolidWorks، كيتعلم شوية ديال ال conception، لحقاش غيوقف عليها. Sinon غير خصهم واحد اللي هو ميكانيك والدور ديالو هو يدير لهم ديك la conception 3D. Donc ضروري الشباب خصكم تعرفوا ليها. فكيفاش غادي ن maîtriser انا هاد CATIA و SolidWorks؟ بعدا الفرق بين CATIA و SolidWorks راه بحال بحال CATIA بحال SolidWorks، غير هو SolidWorks بزاف ديال الشركات الصغار، ياك، الشركات الصغار اللي كيديروا ما يسمى ب les machines spéciales، fabrication ديال les machines spéciales. باش ن fabriquer واحد la machine اغلبيه كيخدمها بال SolidWorks، شي حاجة اللي هي surfacique، ياك، بحال l'automobile، l'aéronautique، شي حاجة فيها les détails و complexe كدار ب CATIA. وتاني على حساب الشركة شنو كتفضل، فراه انت تقدر تستخدمهم بجوج. انا مثلا انا شخصيا كنستعملهم بجوج. SolidWorks الا كنت غن dessiner les machines، ياك، الا كانت شي pièce اللي هي surfacique، شي moule، شي حاجة اللي فيها les surfaces، فراه كنمشي ل CATIA. علاش؟ لحقاش CATIA فيها اتولي ديال ال surfacique، فيها بزاف ديال les options. داكشي اللي كاين في CATIA في ال surfacique ما كاينش في SolidWorks، ما يمكنش يكون. في CATIA كتلقى مثلا الا عندي واحد la solution باغي نديرها، باغي ندير واحد la solution، في CATIA في ال surfacique كاينين خمسة ديال les méthodes ولا اربعة غيوصلوني للنتيجه. Donc الا وحلتي في وحده ما باتش تخدم ليك كدوز لاخرى، الا وحلتي يعني فيها بزاف ديال les détails، فيها بزاف ديال les fonctionnalités، عليها كتكون مزيانه. نسولكم دابا ال surfacique كتعرفوا normalement ال surfacique علاش كنحتاجوها؟ مثلا الا كنت انا في part design، كتعرفوا الدراري part design؟ المهم جاوبوني باش نعرف شنو كندير. سياسيا كنظن الاغلبيه، فهمتي، niveau débutant صافي، ما عندناش واحد l'idée كبيرة على. D'accord, ça marche. Donc كيما كتشوفوا دابا باش نرسم واحد البياسه، ناخذ l'exemple باش هكا تفهموني. Les deux logiciels sont open source. ما فهمتش السؤال ديالك بشرى، الا قدرتي تعاودي السؤال. دابا les ateliers اللي كاينين عندي كنخدمهم ديما، عندي l'atelier اللي هي part design، ياك، دابا هادي normalement هي part design، خليوه نبقاو في ال SolidWorks بلا ما نمشيو ل CATIA باش شوف راه la même chose. الا كنتي كتعرف ال CATIA غدوز لل SolidWorks غتعرف ليه والعكس. Donc نبقاو في وحده باش هكا. Donc دابا هادي هي part design، pièce part، ماشي assemblage، وماشي l'atelier ديال ال simulation، وماشي l'atelier ديال ال drafting فاش كنخرجوا les dessins 2D، فاش كنخرجوا les plans 2D. D'accord. Donc هادي هي la pièce. كما قلت لكم باش نرسم pièce en 3D خصني ندوز l'esquisse. ها هي esquisse، شفتوها؟ ن cliquer على esquisse مثلا، ناخذ اي حاجة، نديرو مثلا واحد carré بحال هكا. Donc ها هو ال carré درت ليه بحال هكا. Donc انا دزت l'esquisse 2D، هنا كنعطي ال cotation ديالي شحال بغيت فيهم. موراها فاش كريت l'esquisse 2D، دابا غنرجع تاني. الاخر. غنرجع تاني ل part design اللي انا déjà فيها، غير كندخل كندير l'esquisse ديالي وكنرجع. انا درت l'esquisse اللي بغيت، كنرجع دابا باش نخرج نشوف les options اللي عندي. en droite تاعو عندي ال bossage، l'extrusion. هنا غادي نعطيها ال thickness ديالها، غنعطيها l'épaisseur بحال هكا، كنختار l'épaisseur كن valider. فهادي كتسمى ال part design. مورا ما كنرسم كاع les pièces ديالي كندوز l'assemblage، كنمشي كن assembler هم، كندوز l'atelier ديال l'assemblage كن assembler هم. فاش كن assembler هم، باش كن assembler هم ب les contraintes. مثلا بغيت pièce تجي تحط ليا فوق هنايا، غادي نجي غندير ليها coïncidence، غتولي confondue على هادي. فهنايا كنكري كندير ما يمكنش نوريكم اي حاجه، sinon غادي باغي نعطيكم واحد overview وصافي. فاش كندير l'assemblage ديك الساعة كندوز لل simulation، باش تما في ال simulation شنو كندير؟ كندير l'animation ولا ال mouvement. كنمشي ندير l'animation ديالي ولا ال mouvement باش نشوف ال mécanisme ديالي واش ça marche، d'accord. ديك الساعات الا كان ça marche ودرت ال modélisation ديالي كندوز l'atelier ديال ال simulation. ال simulation هي فاش غادي نشوف le choix de matériaux ديالي، مثلا على حساب les contraintes اللي عندي. مثلا خاص مثلا respecter مثلا عندي واحد، غادي نوريكم واحد l'exemple، خليو ال simulation غادي نوريكم exemple déjà موجدو لكم هنا. فصافي هادشي اللي كاين بالنسبة les deux logiciels، يعني CATIA و SolidWorks فيهم هاد les ateliers اللي قلنا، وكاينين d'autres ateliers اللي هما مثلا باغي ندير ال pliage، ياك باغي مثلا ندير ال pliage ولا باغي ندير ال soudage، كاينين هاد les ateliers هادو. فالاغلبيه كنخدمو غير هادو. دابا على حسب ال domaine ديالك، مثلا الا كان ال domaine ديالك في les profils، مثلا الميكانيك كاين profil، كاينين les rails، كاينين les tubes. هنايا مثلا كتمشي l'atelier ديالهم بوحدهم، كنمشي l'atelier ديالهم بوحدهم. علاش؟ لحقاش تما كنلقى template، كنلقى واحد ال bibliothèque اللي ساهله، كنمشي كنعطيه غير ديك l'esquisse اللي كنت درت، هاد l'esquisse اللي كنت درت غنعطيها ليه automatiquement، هو غادي يعطيني داك ال profil اللي بغيت، غن sélectionner ال profil غادي يعطيه ليا، d'accord. وبالنسبة لل simulation اللي هو فاش غادي نديرو choix de matériaux، كاينين des logiciels اللي هما خاص غير بال simulation بحال Abaqus، بحال ANSYS. هادو راه كنمشي كندير فيهم l'optimisation ديال ال matériaux ديالي، يعني خاص هما الا بغيت بزاف. مثلا ال moule ديالي، ال moule بغيت نشوف ال mode flow، نشوف هذاك ال moule فاش غادي تكب فيه داك ال matériau fluide واش ياك ما كاين شي مشكل، يعني دير لي simulation قبل ما نخرجوا. فتما كنمشي لهاد les ateliers. mais في SolidWorks وفي CATIA حتى هما فيهم l'atelier ديال simulation، غادي نوريكم هنا في SolidWorks، mais راه نفس الحاجة في CATIA غادي تلقى l'atelier ديالها، d'accord. غنرجع للسؤال اللي قالت لي انا بشرى. Oui، كاين دغيا، يعني كاين ال crack، ال crack SolidWorks. Donc SolidWorks كنصحكم version 2016. علاش؟ لحقاش 2016 هي اللي خدامه مزيان فيها كلشي، وباش مزيانه parfois كنقلب في جوجل على مثلا ال projet ديالي فيه vérin، فإلا خصني vérin نقدر نقلب عليه في les sites web في جوجل، غادي نلقى مثلا fichier SolidWorks. فاش غادي نجي غنبي نحلو ما غاديش يخدم الا ما كانش version 2016. ف 2016 اغلبية ديال الناس هي باش خدامين، فالا لقيتو فاش غادي نجي انايا غادي نقدر نحلو لحقاش déjà عندي 2016، OK. Sinon غادي تخصني STEP، format STEP. هاد ال format STEP الا كتسمعوا بها هي ما فيهاش l'historique ديال ال pièce كيفاش ترسمات، ما فيهاش هاد ال bossage، فيها part وحده، body واحد فقط، ما تقدرش ت modifier فيها. بغيتي ت modifier خصك دير شي حاجة جديدة، تقطع ولا تزيد شي حاجة، اما باش ت modifier في داكشي اللي دار ما يمكنش. هذيك ال STEP تقدر تصيفطها ل CATIA تحلها فيها، تقدر تصيفطها لل Solid، تقدر تصيفطها ل ANSYS، تصيفطها لاي بلاصة بغيتي. ف. وبالنسبة ل CATIA، CATIA راه كاينين بزاف les versions، كاينه V5، R21، R22، وانت طالع. انا عندي هنا V5 R21. Donc هما gratuits بالنسبة للشركه، راه كتخلص licence، ما يمكنش هي الشركة دير gratuit. حنايا ك étudiants راه ماشي بحال الشركه، الشركة ممنوع عليها تخدم بلا الاخر، بلا licence، sinon راه غادي ينزلوا عليها، ضروري خص تخلص. مزيان الشباب. Donc كيفاش غادي ن maîtriser هاد les deux logiciels؟ اول حاجة كما قلت لكم dessin industriel تكون كتعرف ليه، d'accord. ثاني حاجة غتحل logiciel، غت installer، غادي تدخل facilement، تدخل اليوتيوب، غادي دير formation SolidWorks مثلا part design، غادي تخرج لك واحد playlist فيها les pièces غاديين وكيطلعوا في ال niveau، غادي تخدمهم هادوك les pièces. باش ما pièce صعيبة باش ما كتخدم فيها بزاف ديال هادشي ديال هاد les fonctionnalités، فبالتالي كتكون عارف كل حاجة فين محطوطة والدور ديالها. فهادشي كاع الناس كيديروه، ولكن باش ت maîtriser النصيحة اللي نقدر نعطيك اي logiciel كما كان باش ت maîtriser سير خدم projet، مورا ما دير هادشي زيد projet واحد جوج غادي ت maîtriser ال logiciel. علاش؟ لحقاش ال projet غطيح في مشاكل، غتمشي تقلب عليهم، غتمشي تحلهم، فهمتوني؟ بالتالي غادي تشد ال logiciel ديالك، اي projet جا من بعد غادي تخدمو. ديك الساعة فاش شد part design دوز تاني l'assemblage، سير تاني l'assemblage، خد واحد ال projet assembler ه، فاش ت assembler ه سير دير ليه ما يسمى ب ال mouvement ديالو، سير شوف ال mécanisme ديالو، شوف l'animation ديالو. مورا هذيك الساعة دوز l'atelier ديال ال simulation، فاش غدير واحد choix de matériaux، واحد l'étude باش ت valider هذيك la solution لي proposer تي باش ت valider ها. D'accord الشباب؟ علاش؟ لحقاش راه دابا نتوما الا غدوزو PFE ديالكم راه ضروري خصك دوز الاخر، فاش ت innover شي حاجة ولا ت optimiser شي حاجة باش ت valider la solution لي proposer تي راه خصك دوز لل simulation. غنوريكم ال cas pratique دابا. Donc كاين شي question على هاد la partie هادي؟ Je pense ما كاين حتى شي question. مزيان مزيان. Donc كما قلت لكم ضروري خصكم تعلموا ال logiciel والطريقة كيفاش غادي ت maîtriser يو هي هاد la méthode اللي وريتكم، وبالتالي فاش ت investir وقتك راه ضروري غتعلم. انا كندير les formations كنديرهم ياك، عندي واحد ال projet كنخدم به غادي نعطيه لكم خدموه نتوما، ها هو غنوريه لكم دابا. ال cas pratique هو هذا. خويا اسماعيل، Oui هنايا هاد الشباب غادي بقات لي ربع ساعة هنا في Google Meet، خصنا ن créer يو lien اخر. Donc فاش الا قدرتي اخويا اسماعيل ت créer واحد lien اخر باش فاش يمشي directement نمشيو كاملين ندخلو ليه. واخا. Donc هذا هو ال projet الشباب، ها هو غتمشيو غادي اشنا هو ال programme اللي كندير ديما مع الدراري. راه حاليا الشهر اللي فات معايا واحد ال groupe بديت معاه، غادي تمشيو غتفهموا dessin industriel، d'accord. لحقاش كاين اللي باغي formation accélérée، كاين اللي باغي يمشي investir وقتو. Donc نتايا تشوف اللي مسلكك، غتمشي تعرف ال dessin industriel. فاش غادي تعرف ال dess غدير غدير des exercices على ال dessin industriel اللي قلت لكم. غتمشي playlist اتريح تقرا ال dessin industriel، مورا ما تقرا. غادي تجي، ها هو ال projet هو هذا، فيه les pièces، كل pièce ب les détails ديالها. غادي نتوما مثلا تقدروا تكريو groupe بيناتكم ياك في واتساب وتبداو ensemble ترسموا هاد les pièces هادو، ترسموا الاولى، دوزو الثانيه، ترسموها الثالثه، الرابعه، غتحطوهم في ال dossier، الخامسه، سير تتساليهم. هاد les pièces كاملين فاش تساليوهم غدوزو l'atelier ديال l'assemblage، هادشي في SolidWorks، وغتمشيو غتاسومبليو. فاش غتاسومبليو غتابليكيو les contraintes. شنو هما les contraintes؟ راه ما يمكنش ناسومبلي مثلا هادي مع هادي بلا ما نعطيهم واحد ال contrainte. راه هاد ال vis par rapport لهاد ال bras هادي كتعتبر مثلا l'axe، donc ال contrainte اللي غادي تكون غتكون coaxiale. تقدروا ما تفهمونيش، ما يجيكمش هادشي راه صعيب، راه ساهل جدا، غير هو خصكم كي ضروري الاخر تخدموه باش تعرفوا. ففاش غادي ندير les contraintes غيولي ال mécanisme ديالي خدام. فاش غادي يكون خدام غنمشي ندير ليه l'animation. كيفاش غندير l'animation؟ هنايا كما كتشوفوا راه عندي liaison hélicoïdale ما بين هاد ال pièce هادي وهادي، عندي هنا ال filetage مع هاد la pièce هادي راه متاروديه، وهنا حتى هو taraudage. هنايا مثلا الا كان droit هذا غيكون ال gauche، باش ملي ندور هادي هادو شنو غيوقع ليهم؟ هذا غيقرب، هذا غيقرب، clic غادي يطلع، هذا راه cric de voiture. OK، donc صافي. الا رسمتو، الا كملتو هاد ال projet bien sûr غطيحو في مشاكل غادي تحلوهم بيناتكم، وفاش غتحلو دوك المشاكل ودرتو projet صافي راه كتميتريزي ال logiciel، راه اي projet شفتو ليك راه غادي ديرو. ف هنايا تقدروا ديروا تمشيو تقلبوا على واحد الحاجة حتى هي مزيانه، اللي هي كيفاش ندير l'assemblage بطريقة اللي غادي تخليني في الاخر نموديفي. كيفاش غنوريكم هنا كيفاش. دابا normalement في l'assemblage كاينين deux méthodes في SolidWorks، كاينين deux méthodes. soit غادي نرسم كاع les pièces ديالي نحطهم في ال dossier وندوز l'atelier د l'assemblage نولي نجيب وحده بوحده ياك، soit غادي ندخل l'assemblage بحال هكا l'assemblage، وغنجي بقى ندير nouvelle pièce، بقى نكريي pièce pièce وسط l'assemblage. علاش؟ باش في الاخر مثلا هاد ال bras هادي راه ما غاديش نرسمها بزاف د المرات، راه انت مثلا في ال dossier عندك مشيتي خديتي هاد ال pièce هادي حطيتيها، فاش مشيتي تاني بغيتي هاد ال bras مشيتي جبتيها هي حطيتيها، عاوتاني فاش بغيتي هادي، donc ما ولاوش ما بقاتش عندهم واحد liaison. ماشي بحال الا كريتي في l'assemblage. فاش غادي تكريي في l'assemblage هاد ال bras هادي غتكريها par rapport لهاد l'axe هذا، donc فاش غادي نشونجي هاد ال bras هادي هاد l'axe غيمشي معاها لحقاش كاينه contrainte معاه وترسمو في l'assemblage. وهكا كنكون درت واحد l'étude conception، باش مثلا واحد la voiture الا كان فيها 900 كيلو وحده فيها 3 طون، فراه غادي نحتاج clic كبير، ما يمكنش نمشي تاني نعاود dessin كلشي. غنجي facilement غادي نموديفي مثلا هاد ال bras، غندير فيها مثلا 240 ياك، غندير ال mise à jour. هانتوما شوف الا لاحظتوا راه غادي تكبر، شفتوها كبرت. فإلا ما درتيش هاد la méthode ما يمكنش يكبر لك بحال هكا، خصك تمشي تعاود l'assemblage à zéro. فهادي يعني une astuce، هادي دابا تقدر ما تلقاهاش كاع في يوتيوب، هاد القضية هادي دابا ما تقدر ما تلقاهاش في يوتيوب فاش تقلب عليها. donc نحاول نعطيكم انا اللاصق شنو كاين. donc كما قلت لكم الا خدمتوا هاد ال projet هذا، ف اي projet غتخدموه PFE ديالكم الا عندكم محتاجين la conception 3D غتخدموها. دابا غادي ندوزو لل choix de matériaux. كيفاش غادي نقدر ندير choix de matériaux بال logiciel يعني. OK، نسجل هذا. OK، donc هنا غناخدو هاد les، نشوفو ياك ما كاين des questions. D'accord، ça marche. Donc باش ندير مثلا choix de matériaux ديال الاخوان، supposons عندي هاد la tôle هادي، اعتبروها مثلا couvercle ياك، وهاد la vis هذا. انا comme données عندي هاد la vis هذا كنعرفو، بغيت هاد la tôle هادي نعرف اينا matériau نستعمل و اينا épaisseur نستعمل. Donc خصني ندير واحد la modélisation ديالي. ف choix de matériaux كاين logiciel، واحد logiciel سميتو CES EDUPACK. هاد ال logiciel هذا شنو كنديرو فيه؟ كنديرو فيه choix de matériaux. كيفاش كنديروها؟ كنعطيوه l'application ديالنا. مثلا هاد la tôle هادي غادي نعطيه les contraintes ديالها اللي بغيتهم، هو ديك الساعة غادا تعطي ليا la famille ديال ال matériau اللي نقدر نستعمل وبثمن رخص. غيعطيني ال graphe، غيعطيني هادوك les matériaux اللي ممكن نستعملهم en fonction ديال ال prix. وانتيا comme input شنو غادي تعطيه؟ نقول لي مثلا matériau بغيتها تكون conductive، بغيتها تكون بغيتها تكون كتقبل traitement de surface، بغيتها تكون كت résister ال corrosion. OK، بغيت الثمن ديالها، بغيت les propriétés mécaniques ديالها. مثلا انا عارف مثلا limite élastique محتاج غير مثلا 120 ميغا باسكال، غنكتبها. هو ديك الساعة شنو غيعطيني؟ ال graphe ديال les propriétés mécaniques كبر من 120 ميغا باسكال، كت résister ال corrosion، conductive، شنو مازال كتخليك انك دير traitement surface. علاش traitement surface؟ باش انني نشوف l'épaisseur اللي نقدر نستعمل، لحقاش باش ندير واحد l'épaisseur اللي هو صغير خص دار واحد traitement surface باش نطلع من les propriétés mécaniques، باش هكا ال pièce يعني نلعب بها، يعني تقدر تكون difforme في نفس الوقت تكون كت résister ليا certaines propriétés mécaniques. فناخدو exemple كما قلت، عندي هاد ال vis، عندي هاد la tôle هادي. ال vis نقولو من l'acier مثلا، وهاد ال couvercle d'après هذاك ال logiciel عطاني la famille l'alliage d'aluminium. OK، عطا ليا l'alliage d'aluminium. بالنسبة ل choix ال matériau تقدروا ديروها ب ChatGPT vite fait، غيعطيك نفس la réponse، غير هو les profs ما غاديش يقبل لك ChatGPT، الناس اللي معاك في ال team تا هما ما غاديش يقبلوا، يبغيو des arguments، فانت تقدر ديرهم بجوج، غتعرف ولا غتعرف ChatGPT. ولكن باش دير les graphes ودير les étapes من justifier و les arguments راه خصك تمشي لل logiciel هو يعطيك des graphes ويعطيك علاش. فراه بجوجهم كيوصلوا لنفس ال résultat، غير هو كاين اللي كيقول لك اودي ما تخدمش ال AI، راه ما خصكش تخدم به، راه كذا كذا. Normalement لا عرفتي تخدم به راه تخدم به بطريقة صحيحه. Donc كما قلت لكم هذا l'alliage d'aluminium. انا دابا ال challenge اللي عندي هاد la vis مثلا، اي vis راه كتكون، غنشوف الميت ياك ما 5 دقائق. ف مثلا هاد ال vis هذا كي appliquer واحد la force على هاد نسميوها couvercle. OK، مثلا كي appliquer عليها واحد la force ديال 1000 نيوتن. كل vis راه معروف في ال data sheet ديالو انه شحال كي appliquer، هما déjà calculaو هذاك ال taraudage اللي غادي يتفيكسا مع داك ال housing ولا هاد le logement. ياك؟ وال coupe اللي طبقتي راه غادي تطبق في الاخر واحد la pression على هاد ال couvercle هادي، يعني la tête ديالو لتحت غتطبق واحد ال valeur ديال ال pression. فانا خصني نعرف ال matériau اللي نستعمل و l'épaisseur اللي نستعمل. Mais le challenge هاد ال couvercle هادي ما ديفورماش، d'accord؟ ما ديفورماش هاد ال vis هذا، ما ديفورميش ليا ال couvercle الا طبقت ديك 1000 نيوتن ديالو. فانا خصني نمشي ندير هاد l'étude simulation باش نعرف ال max stress، نعرف la contrainte maximale اللي كيطبق ال vis، ياك؟ وغنكومباريها مع limite élastique ديال ال couvercle. الا كانت limite élastique ديال ال couvercle مثلا 80 ميغا باسكال، وهاد ال vis وفاش مشيت درت simulation طلعت لي ال contrainte maximale 100، راه مشكله، راه ال couvercle غاديفورما، donc ما خصنيش، donc خص تكون قل منها. الا كانت قل منها donc راه la solution هي هذيك، donc راه la solution valide. غادي نكريو الدراري واحد ال Meet اخر على حساب غادي تاكسبير ال lien، وغنابليكو ال matériau، غنابليكو les contraintes وكلشي، وغنشوفو ال résultat ensemble، d'accord؟ حطيت لي هو في les commentaires اللي بغا يدخل. صافي الدراري خذوا ال lien، هكا ندخلو راه غادي يقبلنا. اسمعي. نتسناو اخويا اسماعيل ياك بما يجيو الدراري كاملين. نتسناو اخويا اسماعيل، باقي الدراري باقي ما جاوش من ال Meet الاخر. واخا نتسناو واحد شوية بما جاو. Oui, نكملو je pense، نكملو. تفكرت واحد la question ما كنتش كملتها، هي ال surfacique، la tenue ال surfacique. دابا واخا نقول لكم تقدر ما تفهمونيش، غير هو كما قلت لكم باش ندير واحد ال pièce 3D كندير la tenue par design. غير هو فاش كتكون واحد la forme complexe كنمشي نكمل في la tenue ال surfacique. ال surfacique هي اللي كتفكني. مثلا واحد la partie بغيت نقطعها، نحيدها، نقصها، ولا باغي نصاوب واحد la forme على ديك la pièce، ما يمكنش نديرها في الاخر، ما يمكنش نديرها في par design، كنمشي لل surfacique. ال surfacique لحقاش كنخدم ب des surfaces، نقدر ندير واحد ال ligne غندير به واحد la surface بواحد la forme اللي بغيت وغنقطع بها هذيك ال matériau، فهمتوني؟ Donc كنستعملو ال surfacique فاش كتكون شي حاجة اللي هي complexe. ال surfacique تقدر تاني من ال surfacique هذيك la surface تعطيها تاني l'épaisseur، تعطيها ال thickness، تعطيها اللي بغيتي. مثلا واحد la forme بغيت نزيدها، مثلا عندي déjà pièce 3D مثلا بحال هادي، وعندي واحد الشكل هنايا، وهذاك الشكل بغيتو نزيدو هنايا، وهذاك الشكل ما عنديش انايا ال dessin ديالو، ما عنديش les dimensions عليه، ما عندي حتى حاجه. بحال قلتي داك الطرف اللي كاين هنايا بغيت نجيبو لهنايا، بغيت نزيد واحد اخر هنايا، فكيفاش غادي ندير؟ غنمشي لل surfacique، وهذيك la forme اللي كاينه هنايا غن dupliquer la surface، غن cliquer على هاد les surfaces ديالها كاملين وغندير dupliquer لهاديك la surface، غادي extraire واحد la surface من فوقها. فاش غات extraire غندير ليها symétrie ونجيبها لهنايا وغنسدها وغنمشي ل part design وغنعطيها ال matériau. فاش غنعطيها تاني ال matériau، مورا شنو بقى ليا؟ غيولي هذا كامل body واحد وهذيك ال pièce صغيرة body صغير. فباش نجمعهم تاني غادي نختار هذاك ال part مع هذا وندير les opérations booléennes الا كتسمعوا بهم. غنقول logiciel بلي هاد ال pièce هادي زيدها ليا على هادي، وبالتالي غيولي وحده. فهاد الشيء ما يمكنش نديرو par design، خصني نديرو بال surfacique. هنا فين CATIA هي واعرة فهادشي. Donc نكملو هنايا، غنمشي ندير واحد l'étude ديال، غنمشي لل simulation، غندير étude، nouvelle étude، ياك، statique. هنايا راه كاينين كاع les domaines اللي بغيتي، واش شي حاجة اللي هي thermique، شي حاجة اللي هي dynamique او لا statique. حنا عندنا vis مع couvercle راه statique، غن valider. Donc كما كتشوفوا عندي هنايا عندي ال parts ديالي هما هادو، عندي ال pièce الاولى هي couvercle او la tôle، عندي هاد l'hexagone، عندي ال connexion بيناتهم خصني ن définir، عندي ال fixation فين كاين ن définir، عندي هنايا les forces فين مطبقين نطبقهم، عندي ال mesh. ال mesh هو les éléments finis، هو ال domaine ديالي شحال. مثلا ال domaine ديالي كن définir شحال من هو ال logiciel كيفاش غيحسب. بحال قلتي كياخد مثلا كياخد هاد البلاصة هادي، هاد ال surface الا définit تها في ال mesh كيقسمها بزاف د المرات، 10,000 مرة يقسمها، باش ما قسمها مزيان باش ما ال résultat ديال ال simulation غتكون précis والعكس. D'accord، donc نبداو. اول حاجة غادي نجي ال pièce هاد الاولى غادي ندير apply matériau. SolidWorks كاينه ال biblio ديال ال matériau، نجي SolidWorks matériau، هذيك la tôle قلنا l'alliage ديال l'aluminium. Donc voilà عندي بزاف ديال les familles، مثلا la famille 1000 ولا la famille 5000 كاين الفرق بيناتهم. ال pourcentage ديال الالومنيوم في 5000 غيكون كتر، غيكون قل، وفي 1000 غيكون كتر. مثلا اشنا هو l'alliage؟ هو مثلا l'alliage الالومنيوم، عندي الالومنيوم مثلا 96% ديال الالومنيوم و2% ديال المغنيسيوم و1% ديال ال matériau اخر. Donc هكا الا مشيت la famille مثلا 5000 نقدر نلقى 90% pourcentage ديال الالومنيوم، الما باقي ce sont des alliages. وبالتالي فاش كيكون الفرق في l'alliage راه كاين الفرق في les propriétés mécaniques. تقدر. هاد مثلا الا خدينا 1060، 1060 تقدر نلقى limite élastique ولا la résistance mécanique نلقاها مثلا 100 ميغا باسكال، ياك؟ ولا famille 5000 نلقاها 200 ميغا باسكال. اوكي، غير هو شنو اللي غنختار بيناتهم؟ وانا مثلا بغيت هي شي حاجة اللي هي فوق 80، هما بجوجهم راه فوق 80، بغيت انا limite élastique غير فوق 80، هذه فيها 100 والاخرى فيها 120، ولكن راه في باش نبغي ندير la forme ديال ال couvercle راه خص تكون كديفورما، ما تكونش ثاني قاصحة بزاف، خص تكون كتحترم ليا la pression اللي غيطبق ليا ال vis، mais تكون كديفورما على حساب ال moule. في l'emboutissage فاش غنبي نرسم ندير نفابريكي la forme اللي بغيت ديك le couvercle، غير خصني تكون كديفورما، sinon شنو غيوقع ليها؟ غتهرس ولا ما غاديش تكمل la forme ديالي، غيوقعوا مشاكل. donc راه كيكونوا des recommandations ولا requirement من عند ال plant، من عند l'usine، comme quoi راه كاينين تاني des simulations ديال la machine. يعني فاش نتايا مثلا راه تقدر تلقى واحد ال matériau تقدر تخدم به بواحد ميليم فهاديك la matériau الا بغيتي دير هذيك la forme، واحد ال matériau اخرى تقدر دير 1 ميليم، تقدر دير 1.2، 0.9، وبالتالي باش هو عطاك le choix، ولكن نتايا خصك تشوف ال max stress ديالك، la résistance maximale ديالك واش شحال هي، وبالتالي كتمشي دير في ال logiciel. دابا هادشي اللي غنديرو، غادي نشوفو الا مشيت اختاريت هادي ولا مشيت اختاريت هادي شحال عندي في ال max stress. ديك الساعة غادي نعرف نديسيدي، غنعرف ال matériau اللي خدامه. donc نجيو ناخدو مثلا هادي، شحال هنايا؟ limite élastique 75، خليها. نشوفو نجيو ال vis نديرو ليه تا هو matériau، نديرو مثلا acier، نديرو l'acier ها هو، نديرو مثلا l'acier allié. donc مزيان ال connexion هنا بيناتهم، غندير edit. donc ما بين ال vis و la tôle واش كاينه pénétration؟ واش bonded؟ واش allow penetration؟ هنايا ال vis و la tôle ما كاينش pénétration، ما يمكنش هاد ال vis هذا يبينيتري ليا la tôle. donc هذا هو le cas اللي فيه انا مثلا كانت شي حاجة اللي هي flexible نقدر ندير هادي، كانت على حساب l'application. في هاد الحالة pénétration. المهم تتقلبوا على les détails. donc هنا ما كايناش pénétration، vis و la tôle، ال vis محطوط فوق la tôle. donc هنا كاينه عندي surface plane، كتعطيني surface plane هنايا، donc ال vis ما غاديش يبينيتري مزيان. هنا ال fixation، فين كاين ال fixation؟ fixation هاد normalement هاد ال couvercle هادي راه غتكون محطوطة على واحد ال body اخر، donc هنايا هو فين يكون conception ال fixation. d'accord مزيان. بقاو ليا ال surface، هنا غادي ندير واحد ال surface فين غادي تكون la force. كما قلنا ال vis غاي appliquer واحد la force، نديرو حنا la force بلا الاخر، نحاول نحيد هادي. donc ها هي فهاد la tête هادي، هنا نبدلو ال sens لتحت، غنجي غادي ندير reverse وغنكتب شحال بغيت نديرو. مثلا عقلتو على limite élastique 75 ميغا باسكال، ياك؟ باش نشوفو ال résultat نديرو مثلا شحال نديرو؟ نديرو مثلا 900. normalement نتا راه غيكونو عندك les données ديالك. نحاول نرجع بياسة هكاك. دابا ال mèche واحد الحاجة تاني، واحد l'astuce تاني غتاخدوها. دابا بحكم حنا des étudiants مثلا ولا الناس خدامين ولا PC اللي عندك في الدار ما غاديش يخدم ليك، ما قادش على هاد ال simulation، فانت شنو كدير؟ كاينه هنا واحد l'option ديال فين هي سميتها control apply mesh control. apply mesh control يعني كتقول ليه ها هما البلايص اللي inclus في la simulation. بحال مثلا ال vis ما عندي ما نسوقيش فيها، انا شنو اللي بغيت هي la tôle. donc ال vis غنحاول ما نعطيش ال mèche فيها، غنعطيه غير ديك la surface اللي خارجه منها la force، ما نعطيهش كلشي، وبالتالي le temps ديال ال calcul اللي غياخد ال logiciel غيكون صغير. تخيلوا معايا مثلا عندي واحد ال pièce كبير، واحد ال moule فيه بزاف ديال les vis وفيه la tôle وكذا. راه تقدر تبقى سيمانه وال simulation خدام، الا ما كانش عندك واحد PC اللي كبير، واحد ال workstation اللي كبيره. فهنايا هادي غتعاونكم، هادي الا كنتو غديروا شي simulation عقلوا عليها، هاد apply mesh control. هادي راه بزاف الناس ما عارفينهاش، كيلونسي ال simulation كيتسنى نص نهار وكيرجع. دابا بحكم دابا PFE ما عندكم contrainte الوقت، فراه الا درتي هادي راه automatiquement كتسربي وراه même résultat غتخرج لك، لحقاش انت غير قلتي لي هذا راه ما داخلش. d'accord الشباب؟ donc غادي نجي غنعطيه البلايص اللي داخلين عندي، هاد la surface هادي ياك، وعندي la tôle كامله. نحاول نختار la tôle كامله. مزيان، غنفاليدي. donc كنظن كلشي مزيان. دابا لونسي l'étude ديالي، ها هي l'étude. normalement الا نسيتي شي حاجة ما غاديش يخدم لك ال simulation، غيحمقك. باش ما الحاجة صعيبة، باش ما خصك تيساي وتعرف فين ناقصك شي حاجة. donc نتسناو ال simulation. En attendant انه يخدم، الا عندكم des questions قولوهم ليا. يقدر ياخذ واحد جوج دقائق وقيله ولا دقيقة. مسيو ياسين، فهمت هاد la dernière partie اللي درتي دابا. اينا وحده؟ mesh control. هاد ال mesh control هو كنقول ليه ودي diviser ليا غير هاد البلايص فقط، هما اللي داخلين في l'étude ديالي. الا ما درتهاش غيمشي ياخذ ال part كاملة، وبالتالي غيتعطل ال calcul. شتي هاد ال vis هذا حتى هو غيمشي ياخذو، غادي diviser، غيديفيزي لي ال vis بزاف، وانا ال vis ما سوقيش فيه. ال vis هما عاطي مثلا ال client قال لي احترم لي هاد ال vis، عندك انت فين تلعب ليها في ال couvercle. غير exemple، حنايا راه normalement باش انا نزيد نقربكم اختاريت هاد l'exemple. فانت ما خصكش دير ال vis، خصك تمشي ديري الحوايج اللي بغيتي. شتي هاد ال calcul دابا راه كون دخلت ال vis يقدر يدوبل في 3 د المرات وهكذا. تخيل معايا لك هادو راه بياسه صغيرة، تخيلي معايا كان واحد ال body كبير، oui الا كان projet كبير راه تقدر تسنى يومين وال PC خدام. donc راه ما يمكنش. او لا oui، او لا تمشي تاني لل mesh، تقدر تدخل البارامتر ديالو فيه المليمتر مثلا، الا عقلت فيه المليمتر كتقولي مثلا كتعطيه مثلا ما بين point A و point B، خلي ليها ال distance. يعني كتحاول نتايا oui كتحاول تغير هذيك la distance اللي هو كياخذ كيبقى يقسم، وبالتالي الا غيرتيها شنو غيوقع ليك؟ ما يعطيكش ال résultat exact. يقدر يعطيك مثلا نتايا مثلا واحد كبر ال domaine غتخرج ليه 80، انت صغرتي ال domaine غتخرج ليك مثلا 78، وشكون اللي صحيح؟ راه انت اللي عندك 78. وبالتالي راه الا كانت شي حاجة اللي précis ضروري خصك تخلي ال calcul précis، sinon ال coefficient sécurité عندك انت غادي يكون ما هواش. D'accord, merci. Bon. هاد l'exemple دابا شحال خدا تقريبا ديال الوقت؟ Normalement هاد la tôle هادي راه صغيرة. Donc هنا الشباب فاش غادي تخرج ليا ال résultat شنو غيخرج ليا؟ غيخرج ليا ال max stress، la contrainte maximale، وغادي يخرج ليا فين البلاصة؟ غيخرج ليا بالاحمر وبالزرق oui الاحمر الاحمر والبرتقال والزرق، هاد الالوان اللي غيخرج ليا. الاحمر هو ال max، هذاك l'orange هو اللي ناقص منه، والزرق هو اللي صغير بزاف. بحال مثلا هنايا غيخرج بالزرق باين، donc كتكون انت عندك déjà واحد l'idée. هنا غيخرج بالزرق علاش؟ لحقاش ما بعيد على ال vis. Par contre دخل تحت ديال ال vis la tôle غيكون بالاحمر، غيكون بالاحمر فوقاش؟ الا كان خرج كبر من limite élastique. كتعرفوا الشباب la limite élastique شنو هي؟ الا ما كانش شي واحد عارفها، limite élastique هي la capacité ديال ال matériau انها déforma. Donc لا مثلا قلت 80 ميغا باسكال، راه اقل من 80 ميغا باسكال ال matériau تقدر déforma ليا وترجع لبلاصتها، position ديالها initiale. الا حيدت ال vis، هادشي ما كيبانش ليك لحقاش خصك تزومي مزيان، mais الا فتي ليا 80 ميغا باسكال فراه نقدر نحل ال vis مرة واحده، نرجعو نلقى la tour تعوجات ليا. Donc هذاك la contrainte maximale اللي غادي نشوفو دابا خص تكون خرجت ليا قل من 75. الا خرجت ليا قل من 75 راه مزيان. مثلا انا عندي 75، شحال خرج ليا تما؟ خرجت ليا مثلا 20، ما بين 75 و 20 déjà عندي واحد l'intervalle فاش نلعب. نمشي نقص l'épaisseur ديال la tôle، نمشي ندير فيها 0.9، مزيان. غنشوف تاني شحال تعطيني، تقدر تطلع ليا 30، نمشي نرجعها 0.8، mais نريسبكتي تاني l'usine لحقاش يقدروا ديفورميوها. الا درت 0.5 تقدر توقع مشاكل. عاوتاني كاينين مشاكل اخرين، كاينين بزاف ديال les vis، الا كاينين تاني بزاف ديال les vis راه حاجة اخرى هادي. Donc كاينين بزاف ديال الحوايج، donc انت كتحاول تشوف كاع المعايير اللي عندك، كاع les contraintes اللي عندك. Donc هذا هو الدور ديال ال simulation، يعني ال pièce فاش تخرج صافي تكون déjà optimisée، déjà كتريسبكتي ليا كلشي. ما يمكنش انا نمشي نصاوب واحد ال moule داير 80 مليون وفي الاخر انت تجي تقول لي او انا شحال من la tôle باغي نخرج، شحال من couvercle باغي نبرودوي، مليون couvercle. راه غير الا نقصت ميلي من l'épaisseur راه فلوس هادوك. Donc خصنا من الاول نعرفو شنو كنديرو. هذا تعطل كاع بزاف، ما عرفتش علاش تعطل بزاف. نحاول نعاود نعطيه، نحاول نعاودو. OK، غنحاول نعطي force صغيرة وغنحاول نقص من هاد البلايص هادو، نحيدهم في ال domaine، نعطيو مثلا غير، نعطيو غير 50 ولا 20 غير باش يبان لكم l'exemple. 20 OK. Edit. Donc نحاول نعطيه غير هاد الجوج، ياك نعطيه غير هاد الجوج بركة باش يسربي. غنلونسيو فحتى بالنسبة ل CATIA راه فيها l'atelier ديال ال simulation نفس الشيء بحال بحال، غير CATIA تاني فيها واحد البلاصة اللي فيها surtout ال dynamique ديالها زوين. Donc كل واحد شنو كيفضل، كل واحد شنو كيفضل، وتاني على حسب الشركة باش كتخدم، mais راه بحال بحال. غير هو SolidWorks تقدر تبان لك l'interface ديالو زوينة par contre CATIA، mais CATIA تاني هي باش ما غاديش تكذب عليها نهائيا، دير شي حاجة ما هياش ما غاديش يديمار. ما يمكنش تزيد هي من عندها، خصك انت تعطيها كلشي. Mais par contre SolidWorks كيحاول يعاونك، كيحاول يعطيك مرة مرة ي proposer عليك شي حاجه. حتى في l'assemblage غير مثلا l'interface ديالو ساهله، نقدر مثلا sélectionner هاد ال pièce هادي، la vis، la surface ديال هاد ما يسمى هاد ال vis هادي، هاد البلاصة هادي نسيليكسيونيها ونسيليكسيوني trou، automatiquement هو غادي يعطي ليا، غي afficher ليا ال contraintes، غي afficher ليا les contraintes les possibles. غنكليكي عليها غيمشي directement ال vis غيتبوزيسيونا في ال position ديالو. Par contre CATIA نمشي نسيليكسيوني هذا ونسيليكسيوني هذا ونمشي تاني l'option كليكي عليها عاد باش غادي دوز. خصك ديما CATIA هي تعطيها بزاف، mais راه هي la base، هي اللي فيها كلشي. زعما بالنسبة للحوايج اللي صعاب نمشي ل CATIA راه غدير بها العجب. حاولوا تسناو هذا واحد شوية شباب. نتوما اخويا اسماعيل عندكم normalement في ال troisième année ال module ديال CAO conception، فاش غديروا CATIA، surtout واقيلا CATIA اللي كاينه في les écoles. لا لا، ما عندناش، ما دخلش عندنا في ال programme كاع ال conception. ما داخلش. كنقراو sciences des matériaux. Oui. Des matériaux، ولكن غير بحال قلتي غير théorique، ما كنخدموش ب logiciel ديال ال conception. D'accord، donc ضروري l'auto-formation اصلا، même si قراوكم ما راك عارف هادشي اللي غيوريوكم part design فقط، غتمشي غتكريو des pièces، داكشي اللي كلشي كيعرف ليه. ولكن باش تميتريزي ال projet خصك تمشي تاخد projet تخدمو. وبحكم دابا كاينين الناس مثلا اللي قارين dessin، كاين اللي ما قاريش، donc كيلقى مشكل. Donc الاخر، donc هذا فاش كيجي الدور ديال ال club. يعني فاش انا normalement كنت باقي في غير ديبلاسيت دابا لهنايا، كنت قريب للقنيطره، نجيو ندير واحد ال planning كيما déjà كنت كندير. Déjà درت formation ديال SolidWorks نيت في des clubs، في club فاش في l'école فاش قريت déjà، و يعني الدراري تعلموا الاخر. خدمنا هاد ال projet نيت اللي وريتكم ensemble. Donc الناس اللي ما عندهمش نقدر نشوف لكم شي واحد، شي دري اللي كاين تما proposer عليكم، وهو هذيك الساعة غيولي يجي مثلا ديرو كل سبت ويخدم معاكم logiciel واحد مثلا CATIA ولا SolidWorks. Sinon راه وريتكم زعما اللاصق شنو كاين دابا، راه ما بقيتيش كيبان لك. Oui. قلت لك quand même دابا زعما عندنا une base. Oui، دابا عندك une base، عارف دابا الطريق، عارف directement شنو اللي عليك وشنو اللي ما عليكش، فغتمشي غتانفيستي وقتك، فهمتيني، غتانفيستي وقتك. داكشي ديال ال matériaux كنقراو عليه، ديال مثلا هضرتي على limites ديال l'élasticité و les contraintes وداكشي، ولكن زعما ما كناش عارفين كيفاش هداك الشيء ممكن دير ليه l'exploitation ديالو مثلا في logiciel، كيفاش مثلا. Oui، راه effectivement هادشي شتي، راه شتي اخويا اسماعيل، شتي غير هادي دابا اللي عطيتكم ديال ال simulation، راه فاش كنت كنقلب عليها انا مثلا في يوتيوب راه كنت غنحماق، كنشوف انا في داك ال graphe ال max stress ما عرفتش نقرا، ما عرفتش منين نجي ليه. كنمشي ندير في SolidWorks في يوتيوب، شنو كيطلع لك؟ كيطلع لك واحد ما كيدويش، ولا مثلا شي هندي ما هو مشى دار simulation ونسى وخلاه، كيبقى غير théorie. ولكن باش يعطيني ديك la solution ولا شنو هي la contrainte، شنو هي la solution اللي دارت، ما غاديش تشوفها. فانت خصك ديك الساعة تجيب من هنا وتجيب من هنا، والدراري اللي كاينين في الخدمة كتمشي تسول هذا تسول هذا، حتى صافي حتى كتفهم، حتى كيبان لك. كيبان لك ال logiciel كيفاش كيخدم وكيفاش كتقرا هذاك ال graphe. وكما قلتي l'école راه حتى حنا عرفتي شحال قرينا في ال matériaux، وبالتالي داكشي الا ما خدمتيش كيمشي vraiment كيمشي، وما ما كتكونش عندك. انا كنت عقلت واحد l'entretien دوزتو، قرينا ال matériau، كان عندنا واحد ال prof صعيب نيت بزاف، عطانا des documents راه خصك تقراهم كاملين الا بغيتي تفاليدي عنده، يعني داكشي كامل ضابطينو. دخلت l'entretien قالت لك شنو هو modèle de Young، جاوبت ليها على ال modèle de Young، قالت لك شنو هو modèle de Poisson. هي شنو normalement l'offre علاش؟ على ال simulation، يعني بغاو ingénieur في ال simulation كيفهم في ال simulation، بالتالي خصك تعرف هادو. انت يلاه خارج مثلا من l'école ما غاديش تعرف، فما جاوبتيش عليه صافي، الا جاوب عليه واحد اخر راه يقدر يدي لك بلاصتك. donc ضروري خصك انت تزيد من عندك. هادشي علاش خصك تعرف شنو اللي عليك شنو اللي ما عليكش، وسير قلب ورا داكشي ساهل، يعني ما يخلعكم ما والو داكشي. حتى ال théorie منين زعما كتابليكيها بحال صافي كتلصق في الراس، ما تبقاش. Oui كتلصق صافي، effectivement كتلصق، كيبقاش المشكل. دابا كاينين كما قلت لكم surtout مثلا اغلبية اللي كاين اللي كيعجبو ال bureau d'études، كاينين بنات بزاف كيديروا هادشي ديال ال conception. واخا يبان لك مثلا بحال هكا راه ما راه déjà كنت في bureau d'études شفت، يعني كاين بنات بزاف كيخدموا حتى هما، الدراري حتى هما. كاين اللي ما باغيش يبرص راسو ب l'usine، باغي يدير ال bureau d'études، فبالتالي خصك ضروري تعرف هادشي، ضروري تعرفو باش هكا لحقاش اغلبية l'entretien كيجي كيعطيك pièce في ال surfacique ولا في الاخر كيقول لك ارسمها، يعني لا هذا هو l'entretien technique. لحقاش انت فاش غيجي يجيبك راه غتولي خدام في CATIA مثلا، تولي تجيك pièce خصك تخدمها، عندك مثلا سيمانه جوج سيمانات، خصك دير داكشي اللي قال لك، مثلا modifier ليا هادي زيد ليا هادي، وبالتالي ما عرفتيش هادشي راه ما يمكنش. وعاوتاني باش ما كتكون عارف التكنيك، كتكون عارف l'usinage، كتكون عارف كيفاش ال pièce كتفابريكا، كيفاش les procédés de fabrication كاينين، كتكون نتايا في التكنيك ناضي. فاش كتكون في التكنيك ناضي كتولي نتايا مثلا avancé في ال conception. فاش كتكون كنطيحو في des pièces اللي هما خاصهم des solutions des technologies، انت اللي كتعطيهم، انت اللي غادي تعطي دوك les techniques. مثلا واحد كيعرف assembler وكي désassembler، يقدر هو يعطينا solution اللي هي مزيانه، يعني مزيانه permanente. في نفس الوقت فاش نبي ندير désassembler l'assemblage facilement désassembler. Donc هادشي كيجي مع الوقت وبال pratique. يعني هو كما قلت لكم باش ما انت خدمتي دابا مزيان وانفيستيتي حتى في ال PFE ديالك، كتكون déjà نتايا عارف ديك الساعة كيبقى لك غير فين دير خدمة مزيانه، فين تزيد شي حاجة اللي يعني دير خدمة مزيانه. ماشي نتايا حتى جيتي وقفتي على هادشي ومشيتي باغي تميتريزي غطيح في مشاكل. تقدر حاجة وحده، قدر هاد ال simulation دابا اللي درت معاكم قسما بالله الا يقدر ياخذ لك شهر وانت كتقلب وتفهم، شهر ياخذ لك شهر ما تعرف منين تبدا. ولكن الا كنتي déjà عارف هادشي وعندك les contacts ديال الناس كتعرفهم و intéressé vraiment intéressé وباغي تكمل في هادشي، فراه فاش كتقلب عليه راه غادي تكون عندك l'idée عليه، وبالتالي غدير خدمة مزيانه. راه même si مثلا الا كان ال sujet ديالك اللي عطاوك intéressant وشافوك درتي واحد الخدمة مزيانه، مثلا فاليديتي ليهم شي حاجة، راه غيرجعوا لل rapport ديالك غادي يشوفوه، ولا غيقولوا لك مثلا في الاخر ديال ال stage دوز عندنا ال soutenance في ال team. فالا دوزتيها نتايا مزيان ومضي شغلك، راه اكيد راه ما غاديش راه غيبغيوك، فهمتوني؟ فكاينين الناس اللي كيمشي بحال هكا بغا كلشي يتقاد، راه ما يمكنش. Merci beaucoup monsieur ياسين على les conseils ديالك. مرحبا، هذا واجب، راه حتى حنايا بحال هكا دزنا فيه. Les astuces اللي مثلا اللي عطيتينا هنا راه ما نلقاوش حتى شي بلاصة، خاسر علينا شحال من حاجة. Oui داكشي اللي كاين دابا normalement. كون كانت شي حاجة اللي مازال نزيدوها مثلا في الاخر، بحكم في ال dessin قلتوا لي عندكم مشكل كذا، ما يمكنش ندير داكشي كامل في séance وحده، impossible impossible. mais انا عطيتكم شنو كاين، يعني direct اللاصق كما كيقولوا. هذا هو الدور ديال ال formation ولا الدور ديال اصلا ديال هاد la séance هذا، هو تنقص عليك الطريق والخدمه، يعني تولي عارف انت فين كاينه السقطه ديال الضو، تمشي direct تمشي تشعلها directement. بغينا نتسناو هذا العجب ما بغاش. سي ياسين، شكون شي différence في simulation ما بين مثلا SolidWorks و ANSYS؟ كاين زعما شي différence في simulation بيناتهم ولا؟ دابا الا خدينا، اسمح لي ندير ال charge، الا خدينا ANSYS، ANSYS هو développé بزاف على ال Solid في ال partie de simulation، لحقاش هو الدور ديالو غير ال simulation. فمثلا كما قلت لك، الا بغيت ندير شي حاجة ديال ال flux، داك ال fluide كيفاش غيكون في ANSYS، معروف دابا dernièrement واحد القضية كتسمى topologie، وقيله topologie ديال ال matériau. مثلا كتعطيه pièce بحال هكا ياك، وكتعطيه فين كاين les contraintes، هو كيحاول مثلا يخوي لك هنا. مثلا نعطيك مثلا مثال، تخيل معايا واحد ال chariot غتحط من فوقه مثلا شي ثلاجه. مثلا الا عطيتيه نتايا هذاك ال chariot فيه surface plan بحال هكا، ومثلا هذيك الثلاجة هي فيها l'extrémité غتحتاج هي مثلا les supports ديالها هي ربعة، فهو غيمشي يخوي لك هاد ال matériau هادي كامله، يخوي لك الوسط، يخلي لك غير ال cadre. وعاوتاني الا قد يخوي هنا يخوي، الا قد تاني يخوي هنا يخوي، كيحاول هو ينقص لك ال maximum، فهمتيني؟ هادشي ما غاديش يديرو ال SolidWorks، لحقاش l'ANSYS هو خاص غير بال simulation. بحال هو كيخدم غير بداكشي اللي غيحتاج. Oui، هو عنده علاقة غير بال simulation. هو بغيتي تمشي دير فيه l'optimisation de matériau، شي حاجة اللي مثلا بحال هكا، راه SolidWorks قاضي الغرض. وانت تاني ك ingénieur ولا كواحد كيخدم، ما يمكنش تكون كتعرف بزاف ديال les logiciels. راه كتلقى واحد مثلا في الاخر في l'entreprise multinationale كيكونوا des postes cadres. مثلا نتايا الخدمة ديالك هو تحاول دير لينا des modifications في part design، نتايا في les assemblages، نتايا كذا، واحد في ال simulation، واحد في كذا. donc ما يمكنش نتايا مثلا ديرهم كاملين، ما يمكنش. بالتالي كل واحد كيشد حاجه. كاينين الناس في راسك، كاينين des postes اللي كيديروا غير هاد ال métier هذا. هاد ال métier هذا راه فيه مشاكل، راه كاين ال bureau d'études، كاينه équipe غير ديال ال métier، خاص بال métier فقط. شتي دابا راه وحلنا فيه، دار لينا مشكل. كاينه équipe خاصها غير بال métier، هي كدير ال métier، بالفرونسي كتسمى ال maillage، لحقاش ما يمكنش انت تكونترولي كلشي، impossible تكونترولي كلشي. donc كتلقى مثلا team كاملة كدير غير ال métier، كتلقى تاني team كاملة كتسيميلي، team كاملة كدير ال moule، team كاملة كدير ال prototype. فهمتينا اخويا؟ اه، شكرا. ما بشرى، عندك question؟ طلعت نعمان. اه، راه عندي واحد la question عافاك. اولا زعما اول حاجة زعما بغيت نعرف هو بالنسبة لل SolidWorks، يمكننا زعما نديرو la conception في ديال des enceintes؟ ديالاش؟ des enceintes، مثلا شي هكا شي système fermé، شي مثلا réfrigérateur، شي حاجة بحال هكا. اه، ديال اش كيتسمى ال froid، كيقولوا لها ال froid ياك؟ اه، بحال هكا مثلا. الصراحة ما عرفتش، mais الا كان يعني تقدر تشوف مثلا هاد l'atelier، حقاش كما قلت دابا ما عرفتش شكون اللي كنسولي، واش اسماعيل هنا. nouvelle l'étude تقدر تختار ال thermique. في ال thermique راه دابا ال froid كيكون تما الاخر، كتشوف الغاز، يعني كيكون tout ce qui est fluide، فتقدر تمشي l'atelier ديالها وتشوف شنو فيها. الا ما فيهاش. داكشي اللي نتايا باغي، غتمشي تشوف ال logiciel خاص. مثلا froid راه كاين غيكونوا des logiciels ديال froid. كاين واحد logiciel déjà سمعت به سميتو Fluid شي حاجه، حتى هو تلقاه بحال interface SolidWorks، et هو فيه بزاف ديال les options دار بالنسبة لل froid، بالنسبة لل fluide. وعندي question اخرى، هي زعما واش يمكننا مثلا منين نديرو la مثلا حنا باغيين نستعملو واحد ال matériau spécifique لواحد l'application donnée، يعني دابا حنا ما بغيناش ال logiciel هو اللي يعطينا هاد les matériaux اللي غنستعملو، mais حنا مثلا واحد la pièce donnée باغيين نستعملو واحد ال matériau spécifique، واش يمكننا نبريسيزيو في هاد ال logiciel نعرفو la performance ديال داك ال matériau، وزعما est-ce que ça marche في هداك؟ Oui، هاد la question مهمة وكنت déjà طحت فيها. كنت déjà بغيت واحد la famille ما لقيتهاش هنايا. فعندك جوج ديال les méthodes: soit تدخل ال dossier ديال ال logiciel فين كاينين les matériaux وتمشي ديرها، ياك؟ راه je pense انا déjà زدتها هنايا. هي matériaux personnalisés، déjà واقيلا مشيت زدتها personnalisés. هنايا غادي نختار، هنا غندخل شحال بغيت. شتي مثلا كما قلت لكم، كنت طحت في هذاك le cas ديال limite élastique في واحد la famille، بغيت مثلا 79، فاش كنجي ما كنلقاش la famille 1024 H 26، كنلقاها H 24، و H 24 فيها غير 96 وانا باغي 112، لحقاش ما بين H 24 و H 26 كندويو على ال surface، على traitement surface. هذيك la surface مشاو طلعوا ليها la chaleur ومشاو داروا ليها refroidissement، soit في température ambiante ولا في l'huile ولا في شي حاجه، وبالتالي تزادوا les propriétés mécaniques ديالها. مثلا نقص l'allongement، نقص déformation، وطلعت la dureté et cetera. Donc هنا كنجي نكتب كما قلتي، donc possible، ضروري possible. Sinon راه لحقاش logiciel تاني ما يمكنش يدير لك واحد les matériaux كاملين. Donc ها هي كاينه هنايا، غتابليكي شنو بغيتي وغتدخليها. Donc ها هما راه déjà شتيها هي 1060 1024، déjà كنت خدمت فيها، donc كاينه. Oui كاينه. بالنسبة les logiciels اللي قلتي ليا كاينين، تقدري تسولي زعما شي واحد ولد ال domaine، sinon ChatGPT دابا راه تقول ليه ودي راه هنايا ال domaine ديال ال froid، بغيت نعرف les logiciels اللي كاينين، غيعطيهم لك. ديك الساعة غتمشي تشوفي كل واحد غادي يعطيك واحد description عليه، وبالتالي غادي تعرفي شكون اللي خدام لك. ميرسي. مرحبا. هاني المهم انا déjà عندي واحد statique هنا déjà درتو مع واحد الدري، هو هنا، يعني ندخلو ليه من هنا، يعني هذاك ما بغاش واقيلا je pense فاش طلقت لل record وطلقت ال Meet ما تقال ال PC ما بغاش يدوز دغيا. انا غادي نوريكم هنا ال résultat باش تبان لكم كيفاش تقراوها. هانتوما كما كتشوفوا هذه هي la simulation، la résultat اللي خرجات. Donc هنا كما كتشوفوا ال max stress 53، 53 مزيان. انا عندي 75، 53 نخلي واحد ال coefficient sécurité ديال 1 واقيلا شي حاجة، حتى هو راه تقدر تشوفوا هنايا. نجي ندير بحال هكا، نشوف واش كاين facteur. هو define factor of safety. ضروري تخلي واحد شوية ديال ال coefficient sécurité. Donc شحال خرج في ال coefficient؟ شتي جوج factor safety 3.6 اللي خرجت. Oui 3.6، هاي راه هو العكس كيكون. Donc مزيانه، خرجت 53، انا عندي 75، donc مزيان، مزيانه كاع مخيرة 3.6. ديما ال coefficient sécurité خص يكون 3، الا كان 3 يعني même si كاينه واحد la charge. مثلا الا جينا لل domaine ديال l'électrique كيكون عندي ما يسمى بالاخر ال relais thermique، الا كتعرفوه. الا كان مثلا جا واحد ال courant اللي هو اكثر من ال courant normal، هذاك ال relais thermique كيتحل باش هكا ما يوقعش لينا. ما يوقعش لينا ال circuit ولا شي حاجة les machines ديالنا. بالنسبة للميكانيك حتى حنا مثلا بيكالا كتهز مثلا واحد الشخص دارت l'étude انها كتهز واحد الشخص عنده 100 كيلو، ياك؟ حنا ما غنديروش 100 كيلو، غنديرو coefficient sécurité في 3، غنديرو 300 كيلو. تخيل معايا مثلا يهز صاحبو، الا ما درناش coefficient sécurité تقسم بيكالا على جوج غيوقع ليهم شي حاجة. donc ضروري ال coefficient sécurité نخليوه. donc هنا عندي 3، وكما قلت لكم عندي مثلا supposons عندي كبر من 75، غيخصني يا اما نزيد في l'épaisseur يا اما نشونجي ال matériau. donc غنلعب بهم بجوج، ça dépend. انا عطيتكم غير en général. donc انت ال besoin ديالك راه غادي تعرف شنو اللي عندك d'après l'analyse fonctionnelle ديالك. donc كنظن بلي راه دويت على كلشي. donc هادشي اللي كاين اللي بان ليا حتى الساعة، زعما الا عرفتو هادشي راه زعما enough. الا باقي عندكم des questions مرحبا نجاوبوا عليهم. بالنسبة لحاجة وحده، مورا ما كنسالي ال projet ديالي كنمشي ندير les plans 2D في les bureaux d'études. اي حاجة مثلا دارت، اي changement دار، اي changement الاخوان دار في les pièces ديالنا، كنخرجوا الاخر، كنخرجوا ال plan ديال هذيك البياسه، شنو اللي شونجيت فيها، شنو اللي كدا، بالتاريخ ديالها، بال part number ديالها، وشنو اللي تزاد واحد ال commentaire. donc كل شركة والقواعد اللي عندها و اللي اش كيتسمى اللي ال ID ديالها، كل وحده كيفاش كتخدم. donc les logiciels راه هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى. شنو اللي كيوقع هو بعض المرات كتكون شي حاجة خص تزاد، شي حاجة تنقص، وكيكونوا مشاكل فاش كتبي تجي انت تزيدها ما كتبيش تزاد. donc كيخصك تقلب على solution. فاش كتسالي تاني خصك تريسبكتي ليا القواعد اللي حاطه ليك الشركة. كتلقى مثلا واحد template des recommandations من عند الناس des experts في ال domaine، كيقول لك اودي مثلا هاد ال rayon ديم الا اختاريتي ليا l'épaisseur 2 ملم، ال rayon دير ليا فيه 0.3، فانت كيخصك تحترمها. donc راه هادشي اللي كاين في ما كاينش شي حاجة صعيبة. فاش كتعرف هادشي غير انت كتادابتا selon هما داكشي اللي بغا فقط. donc هادشي اللي كاين الشباب، نتمنى انني ما طولتش عليكم، كنت خفيف وعطيتكم داكشي اللي قادر نعطي وصافي. الى عندكم شي question، وشكرا على الحضور ديالكم. شكرا بزاف السي ياسين على هاد ال formation، بصراحة كانت enrichissante، ولا كانت ان شاء الله شي فرصة اخرى ان شاء الله، كانت تحت شي فرصة اخرى ان شاء الله انا داكشي disponible في قنيطره ولا اي مرحبا. انا en tout cas راه كاين ال contact ديالك عندي، وحتى انا عندي ال contact ديالك، فاي حاجة كانت مرحبا ان شاء الله. بالعكس شكرا بزاف مسيو ياسين. avec plaisir، avec plaisir الدراري. نتوما شكرا على الثقة ديالكم وعلى الحضور ديالكم، و اي حاجة كانت راه كنبارطاجيوها. راه déjà عندي واحد الاخر، الا بغيتو تدخلوا la chaîne YouTube عندي حتى هي كنلوح فيها parfois des contenus على الميكانيك. فهادشي اللي كاين، هذاك الشيء كيبقى صدقه جارية، اللي قضينا نعطيوه، اللي ما قدرناش راه سمحوا لينا، راه كاهم عارفين راه بعض المرات الوقت وصافي. يلا تبارك الله عليكم، كان الله يوفقكم و bon courage. شكرا بزاف. ميرسي. bye bye.